السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دونك اليوم كيف العاده اوني لايف سور انستغرام اي سور فيسبوك. مرحبا بكم كاملين، كنتمنى انكم تكونوا في الموعد. سي فري كو اليوم ما علمتكمش بلي غادي ندير لايف دابا، دونك مرحبا بكم. بيان سور بالنسبه لي يلاه كيدخلوا عندنا حنا مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه سطات، بالضبط في زنقه الدهيبيه الرقم 61. دونك راني تنحاول نشوف هنا وهنا حيت اوني لايف سور فيسبوك سور انستغرام ان شاء الله. بيان سور اي حاجه عجباتكم اي سوفي انكم تسكرينيوها يتدوزوا عندنا سور بريفي، سوا في نيميرو د الواتساب اللي ايبانغلي عندكم، سوا في الميسنجر ولا انستغرام. مرحبا بكم كاملين. سلام زيونات، وعليكم السلام لاله شريفه، مرحبا بك. السلام عليكم اختي، وعليكم السلام لاله رشيده، مرحبا وعليكم السلام. مرحبا بكم كاملين. دونك بانتظار الدخول ديالكم بيان سور. اليوم جبنا لكم دي بوكل، دي باك دو مارياج، دي باك ديال دائما، دي شين، كاينين دي غورميت صراحه سلي عزونا، داكشي بور طول لي جور. جادور فو بيجو، ميرسي بوكو لاله خلود لاله ختك، صافي بليزير، هذا شرف لينا. السلام وعليكم السلام لاله ايمان، السلام عليكم وعليكم السلام لاله اميره، مرحبا. دونك على بركه الله نبداو ان شاء الله بلي زارتيكل اللي موجودين. اول حاجه هما لي بوكل، شوفي لي لو بري اللي حتى اول حاجه البنات هما لي بوكل. دونك عندي هاد لي موديل تيجيو دي بوكل، سي دي ميني كريول كيف كتشوفوا، نحاول نزومي لكم باش تشوفوهم. تيجيو بحال دي ميني كريول هكا صغيورين قاصحين، اي كيتحلوا بهاد الطريقه هادي فوالا على هاد الشكل. دونك هادو البنات كيجيو حلوين في البيسه، وداير الثمن ديالهم 1000 درهم، 1000 درهم اللي هي 20000 ريال، ابوبخي 100 اورو. سلام، ممكن تصيفطوا لهولندا؟ لا مالوغوزمون ما كنصيفطوش خارج المغرب، يعني كنصيفطوا غير داخل المغرب بوغ لانستون. السلام عليكم وعليكم السلام، عافاك كدبالج الامهات. لاله شريفه وي كاينين دي موديل، ما كرهتش الا ممكن دوزي عندي سور بريفي كوم نوريهم ليك حيت ما وجدهمش قبالتي. كوكو ماشي مو فافوريت لاله اختك لاله خديجه لاله اختك، مرحبا ميرسي بوكو. اش تحيد لي مازال الصوت فوالا. دونك فوالا البنات، بالنسبه لهاد لي ميني كريول تيجيو على هاد الشكل صحاحين. بونسوار، اسكو vous avez des cordons pendentifs خميسه؟ لا زنوبه، لا بالنسبه لي كوردون بوندونتيف خميسه ما عندناش ياك. لا بالنسبه لي كوردون ما عندناش فيهم خميسه. فوالا لي كوردون كاين فيهم قلوي، كاين فيهم هذيك لابوش، كاين فيهم الفان كليف، وكاين فيهم لي بول. مساء النور شيماء منوره الزين، الله يبارك فيك لاله هند لاله اختك، شكرا بزاف مرحبا. بري سي فو بلاي لاله ورده، بالنسبه لهادو دايرين 1000 درهم، 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. شوف لي انستغرام واش باين مزيان. عاده باش عندي هاد لي بوكل حتى هما كيجيو زوينين، نحاول نوريهم لكم عن قرب. هادو حتى هما حيت ما درناش لي بري ديالهم. دونك فوالا كيجيو على هاد الشكل البنات، حتى هما ديال دائما كيجي فيهم كوتي هنايا سامبل، كوتي سيرتي من هاد الجهه هادي. فوالا طريقه تسد على هاد الشكل براتيك بوغ طول لي جور. عافاك واش كاين سوطور 20 كيلو بحال اللي دايره في يدك؟ لا هدى، بالنسبه لبحال هادي كاينه شان 20 كليف كتوصل حتى لهنا، فيها 7 لي 20 كليف كتكون حتى لهنا تقريبا. بغيتي سوطوار نخدم لك سوطوار كيتصاوب سور كوموند، لا بغيتي سوطوار ديالو كبير يتصاوب، مي اللي كاينه شان كتكون حتى لهنايا دايره كلها بلي 20 كليف، 7 لي 20 كليف راه موجوده بحال هادي. دونك لي بوكل تيجيو على هاد الشكل، داير الثمن ديالهم 1600 درهم، 1600 درهم ابوبخي 160 اورو. فوالا عندي تاني هاد لو دوزيام موديل، لو تروازيام موديل كيجيو دي بوكل هكا نازلين ديال المثلثات صحاحين هادو. فوالا هادوك 1800. دونك هادو البنات دايرين 1800، 1800 درهم. اخيرا عملتي لينا لايف حلقات، مرحبا بك لاله ساره، مرحبا الله يودي. صافي سيبو. دونك فوالا كاينين هاد لي بوكل هادو اللي تيجيو نازلين بيان سور كلهم سيرتي وصحاح ديال دائما. بري 20 كليف. لاله مريم بالنسبه ل 20 كليف ما عرفتش انا واحد حيت لابسه هنايا غورميت لابسه باغ، ما عرفتش انا واحد بالضبط باش نفهمك. دونك هادو دايرين 1800 درهم ابوبخي 180 اورو. بشحال بوكل فيلي لشيماء؟ لاله خديجه بالنسبه لبوكل فيلي كاين عندي مع لونسومبل، مي الا بغيتي نفرقهم لك ماشي مشكل. شحال البري ديالهم تقريبا؟ انا غنشوف لك تقريبا شحال البري ديالهم حيت ما موجودهمش قبالتي. tu peux me montrer les modèles des cordons? Oui لاله زنوبه مرحبا. قول لي ياسين جيب لي دي موديل كوردون. ياسين جيب لي لي كوردون عافاك. لي كوردون نو ماشي هادو الاخرين.
نكملوا ان شاء الله مع لي بوكل ديال لا بانان اللي هما هادو. فوالا تيجيو على هذا الشكل. من القدام كاملين سيرتي بيان سور، اي من اللور تيجيو مشبكين على هذا الشكل هذا، صحاحين تري سوليد ديال دائما، اي من القدام على هذا الشكل بيان سيرتي. بالنسبه لو بري ديال هادو ما فيه شي مشكل. بالنسبه لهادو البنات دايرين 2200 درهم، 44000 ريال، ابوبخي 220 اورو. سلام اختي، تبارك الله عليك منوره، بغيت تنسى ديال ديما بوغ اون في دو سيزون. الله يبارك فيك لاله امينه، لاله يخطيك، غير بقاي معايا، راه عندي لي موديل دو شين، راه موجوده لي موديل دو شين بوغ هكا دي بتيت في دو سيزون راه كاينين. دونك لي بوكل تيجيو على هذا الشكل دايرين 2200 2200 درهم. وكاين عندي حتى هاد لو موديل دو بوكل حتى هما اون اور بلون بالذهب الابيض. بالنسبه لي كيبغيو الذهب الابيض شكرا. حتى دوك الاخرين ديال 20 كليف وداكشي ديال 1000 درهم. فوالا البنات كيجيو كاغي على هاد الشكل مربعين، اي من اللور كيجيو فريمون قاصحين وصحاح ديال دائما. فوالا دونك بيان سور اي حاجه عجباتكم هنا وما بيناش لكم مزيان يسيفي انكم تسكرينيهم ودوزو عندي سور بريفي. هادو اللي وريتي دابا بوكل فيليل، لا خديجه، هادو اللي وريت دابا ماشي فيليل، نو هادو واقيلا دويتي على هادو، نو هادو ماشي فيليل. نقربهم ليك باش تشوفيهم. ها انت هما كيفاش دايرين، تقريبا بحال لو ستيل فيليل ولكن راه ماشي فيليل. ها انت هما كيفاش دايرين. هادو نورمالمون دايرين 1600 1600 درهم. فوالا نكمل لكم مع لي بوكل كاري. فوالا لي بوكل كاري هادو اونور بلون كيف قلت لكم دايرين 2000 درهم، ابوبخي 200 اورو، 2000 درهم. براسلي اي لابا كارتي بجوج بشحال يبقاو. لاله ام محمد امين مرحبا، انا غادي نوريهم لك دابا. دونك ديجا بور لو براسلي اللي لابسه انا ها هو كيفاش داير. شكرا. ها هو البراسلي كيفاش داير، كيجي كامل دي فيس، جوبونس باين مزيان، كيجي كامل دي فيس وعريض وصحيح. دونك هذا داير 5500 درهم، 110000 ريال. فوالا ابوبخي 550 اورو. وكاينه لا باغ، دونك لا باغ عندي هذه اللي كتجي عريضه، دونك كاين هذه عريضه، كاين مرق منها وكاين ثاني معرض منها. دونك هذه العريضه كاع، لا بليتو هذه العريضه كاع ما كاينش ثاني معرض. دونك هذه العريضه كاع لو براسلي داير 5500 درهم. اي لا باغ انا نتاكد لكم، شوفي انا مشيت محسبه 2500 درهم البنات. دونك فوالا حيت هذا العريض 2500 درهم كيجي عريض كاملو فيه دي فيس. فوالا اي بيان سور راه غليظ، يعني فريمون شي حاجه اللي ثقيله ومخدومه مزيان افيك لو براسلي. دونك هذا 5500 اي لا باغ 2500. بيان سور الا بغيتو اون باغ تكون قل من هكذا راه ممكن. دونك نديزومي فوالا لا بغيتو اون باغ ديال الكارتي مي تكون هكا قل منه شويه في العرض راه موجوده. عاد كاين هاد لو براسلي اللي خرج طوندونس ديرنييرمون، تا هو سي نوفو موديل اللي خدمنا، تيجي على هاد الشكل زويون، في غير هاد لو كوتي هذا اللي سيرتي، سينون لو ريست كامل سامبل، كيجي كامل سامبل ما فيش الحجر، غير هنايا في الراس فين فيه الحجر. داير الثمن ديالو 6100 درهم، 122000 ريال، ابوبخي 610 اورو. فوالا ابوبخي 610 اورو. اليوم الله يفواعر، الله يبارك فيك لاله مريم، الله يخطيك، شكرا بزاف، مرحبا. دونك اي موديل عجبكم وما بانش لكم مزيان يسوفي انكم تسكرينيوه يتدوزو عندي سو بريفي، كوم سا تنعطيكم لي ديمونسيون اكزاكت ديال كل حاجه. فوالا خواتم كبار وصحاح. لاله فاتي وي مرحبا. بالنسبه للخويتمات انا غنوريهم لك حتى هما دابا راه موجودين. اي بيان سور بور لي شين عندي بزاف لي موديل ديجا لابسه لكم انا وحدين هنايا باش تشوفوهم. دونك كاينه عندي هاد لاشين الاولانيه كتجي فيها اون شان شوباغ رقيقه اي لو موتيف ديال لو بوندونتيف ديال الكارتي، هذا المويان حتى هو كيجي صحيح. هذه 2400. بالنسبه لهذه البنات دايره 2400 2400 درهم، ابوبخي 240 اورو. فوالا اي عندي هذه ديال لو كلو، ولو كلو 2500. اي بالنسبه لهذه ديال الكلو دايره 2500 2500 درهم، حتى هي كتجي سنيسله رقيقه ديال شوباغ اي فيها التعليقات ديال لو كلو. دونك انا لبستهم هنايا لي دو، كاين كارتي وكاين لو كلو.
عافاك شيماء عندكم لا ريفيير. وي لا غيتا مرحبا، لا ريفيير موجوده. دونك دوزي عندي ان شاء الله سور بريفي نوريها لك. دايره شي 7000، دايره شي 7500. لا ريفيير اللي عندنا ثقيله شويه، دايره 7500. واش عندكم خلاخل ذهب وبشحال؟ وي لا ريونا، بالنسبه للخلاخل ديال الذهب موجودين عندنا، كيبداو تقريبا من 1800 درهم الفوق. دونك لي دو شين هما كيفاش كيجيو. عندي كارتيي ايكلو، صراحه هادو سي دي موديل باسبارتو انديمودابل تيبقاو دائما. لو بروميير موديل داير 2400 2400 درهم، اي لو دوزيام موديل داير 2500 درهم 2500. جاوبيني لا ايمان، ما قريتش لو ميساج ديالك، سي بوسيبل تعاودي تصيفطيه ليا حيت كيطلعوا لي بزاف. اختي واش هذاك البغاسلي كاين القياس صغير 5.6؟ لا سهام وي. بالنسبه لك كنتي كدوي لي على الكارتي نشوف لك غالبا غيكون فيه، غالبا وتا لا ما كانش كيتصاوب كوموند. الا كنتي كدوي لي على هذا حتى هذا، شفت هذا تخدم ماشي مشكل، حتى هذا يكون في القياس ديالك الا بغيتي. دونك نكملوا ان شاء الله مع لي شان. بيان سور موجده لكم دي شان خفاف. دايره 1100 ماشي 1000 دونك اول شيء عندكم هي هاد الموديل هذا، تتكون فيه سنيسله رقيقه ديال النيلو اي بوندونتيف ديال التريفل على هاد الشكل بيان سيرتي وصغيور وصحيح بيان سور. دونك لاشين راها رقيقه كما كتشوفوا معايا، كتكون حميمره شويه هذه ديال النيلو. اي بالنسبه لو بري دايره 2100 درهم 1100 درهم ابوبري 110 اورو. فوالا 1100 درهم ابوبري 110 اورو، 22000 ريال. عندي تاني هاد لو موديل الالفي 1200. عندي تاني هاد لو موديل. دونك هادي حتى هي سي شان خفيفه بور طو لي جور، مي هادي فيها الفي. فوالا دونك فيها داك لو بوندونتيف ديال لوي فيتون، وداير الثمن ديالها 1200 درهم 1200 درهم. وي كيصوبوا على قد يدك. انا صايبوا لي اصغرطاي صراحه عندهم داكشي غزال. الله يبارك فيك لاله يسرى، الله يخطيك، شكرا بزاف على الشهاده ديالك. دونك فوالا لاشين الفي كتجي على شكل لو بوندونتيف زويون. لاشين رقيقه يعني بالنسبه لي كيبغيو هكا دي شين رقاق خفاف بور طو لي جور، او ميم طون تيكونوا ريزونابل في لو بري. دونك هادي دايره 1200 درهم 1200 ابوبري 120 اورو. عاد كاين عندي هاد لو موديل. دونك هذا تا هو سي ان تري جولي موديل. كتجي سنيسله فيها 3 ديال الفيليلات كيف كتشوفوا، دي غوت هنا في الجناب. دونك فيها 3 ديال لي موتيف الفيليل صغيورين، اي فيها دي غوت، ولاشين ديالتها رقيقه مي الي تري سوليد. يعني واخا رقيقه راها صحيحه. دايره 2500 2500 درهم ابوبري 250 اورو. فوالا البنات شان فيها قشيوشات ديال الفيليل. واش عريض اختي شيماء؟ لا ريهام شنو هو؟ الا كنتي كدوي لي على الكارتي وي هذا العريض. دونك هذا هو العريض كاع ديال الكارتي. الوغ بالنسبه لي كوردون هما هادو. لا الزنوبه سولتيني عليهم. لي كوردون كاينين هادو فيهم دي بول هنايا وحجيره الوسط، وكاينين هادوك فيهم كاملين دي بول. دونك باقي فيهم موطارد، هاد لو بلو لو بلون اي لو غري اللي باقيين فيهم. هادو نورمالمون دايرين 400 درهم الوحيده، 400 درهم واحد. الا بغيتو جوج كيبقاو في 700 درهم، الا بغيتو ثلاثه كيبقاو في 1000 درهم. دونك واحد ب 400 درهم، جوج ب 750، اي ثلاثه ب 1000 درهم. فوالا دونك تقدروا تسكرينيوهم ودوزو عندي سو بريفي الا عجبكم شي لون فيهم. وباقي مازال غادي يكونوا فيهم لي كولور. دونك هادو هما اللي بقاو ديسپونيبل. دونك هادو كيف قلت لكم ديال 400، الا بغيتو جوج 750، الا بغيتو 3000 درهم. وكاينين وحدين اخرين اللي هما هادو. دونك هادو تيجيو فيهم دي موتيف مختلفين الوسط، ولي موتيف اللي فيهم صحاح. هادو باردون. دونك بالنسبه لهادو دايرين 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. بوسيبل لا ليفريزون دوما. صراحه ما عرفتش اين مدينه. نورمالمون لا ليفريزون دوما جو بونس با، مي لا كانت كازا سي بوسيبل. كازا بوسيبل تكون ليفريزون دوما، مي اور كازا امبوسيبل. يعني ça prend entre 24 heures et 72 heures تقريبا باش توصل لا كوموند. اختي شيماء بغاسلي كارتيي عاودي لي الثمن شحال قلتي؟ راني بغيت واحد. لا ريهام وي مرحبا. دونك بالنسبه لو بغاسلي كارتيي ها هو كيفاش داير. هذا داير 5500 درهم 5500، يعني صحيح هو هذاك اللي عريض. الخاتم كاين عرض منه، هذا عريض عرض من لو بغاسلي داير 2500. شحال قلت في هذا؟ 2500. دونك هذا البنات داير 2500 درهم العريض، 2500 درهم ابوبري 250 اورو.
ولو براسلي داير 5500 5500 درهم. بيان سور الا بغيتي لا باك اقل من هكا راه حتى هي كاينه. دونك نكمل لك مع لي كوردون. دونك لي كوردون كاين هاد لي موديل وي كازابلانكا. دونك بالنسبه لكازابلانكا الا دوزتي لا كوموند اليوم وتكونفيرمات اليوم بوسيبل توصلك غدا، مي الا ما تكونفيرماتش اليوم غتوصلك حتى من بعد. دونك سي لا كوموند تكونفيرمات اليوم في لي سيرفيس غدا ان شاء الله تكون عندك. ياك كازا غدا تكون؟ لا 2 ولا 3 غدا غنصيفطوها. اش غدا فيها شي حسن؟ اش غدا ما يمشيش؟ 2 ولا 3. داكور. دونك بالنسبه للاخ اللي سولني على كازا، الاخ اللي سولني على كازا كونفيرمي غدا غيمشي، الا كان ديجا كونفيرما. دونك الاخ اللي سولني على كازا لي كوموند كازا غادي يمشيو غدا، سكيفي غادي تكون لا ليفريزون نهار الاثنين. دونك لي كوموند كازا غيمشيو غدا اي لا ليفريزون غتكون لاندي. التوصيل عندكم مضبوط وحسن المعامله والثقه. الله يبارك فيك لاله سلوى الهلا اختك، شكرا لك بزاف. ميرسي. j'attends l'arrivage du cordon en noir pour prendre deux. لاله زنوبه وي مرحبا. دونك الا بغيتي هاد لي موديل راه tu peux passer la commande ماشي مشكل، تقدري دوزي عندي سور بريفي كوم سا tu passes la commande على اينا وحدين عجبوك في النوار ونجيبوهم لك، يعني باش ملي يجيو نغيزيرفيهم لك ما يطيروش. مرحبا. اي بوغ لي كوردون ديال 1000 درهم قلت لكم هما هادو باش نكمل معاهم. كاين اللي فيهم لا بوش هكا سيرتي، كاين اللي فيهم هاد البلاكه وفيها بوش لداخل، كاينه هاد لا بوش سامبل، كاين غلوي، كاين فان كليف. دونك كاين با مال دو موتيف. فوالا. اي بيان سور نكملو مع لي شين. عندي لكم حتى هاد لي موديل ديال لا شين الخميسه. فوالا لا شين ديال الخميسه كتجي فيها خميسه هكا مشبكه اي سميسه رقيقه ديال النيلو. دونك الثمن هذه البنات دايره 1200 درهم. فوالا 1200 درهم 24000 ريال ابوبخي 120 اورو. فوالا يعني 1200 درهم ابوبخي 120 اورو 24000 ريال تجي غزاله. Parfait, je t'envoie un message en privé pour réserver. D'accord, لاله زنوبه مرحبا avec plaisir. اختي فايته واخده من عندكم صراحه سلسله صدقات فنه. الله يبارك فيك لاله ريهام، لاله يخطيك بصحتك وراحتك. مرحبا والهلا يحاشمنا. مرحبا بكم كاملين. دونك اون باس ان شاء الله مع لي غورمات. اون باس ان شاء الله مع لي غورمات. عندي هاد لو موديل الغزال. دونك هادي البنات سي ان تري جولي موديل. هادي خلاص راكم عارفينها، كومونديتو منها راه عجبتكم بزاف. دونك كيجي فيها لا باغ. انا كيعجبني غير نتفرج فيك شيماء. الله يبارك فيك لاله مريم، لا يخطيك هذا شرف ليا، يعني غتفرجي فيا راه هذا شرف ليا. لا يخطيك شكرا بزاف. مرحبا بك. دونك فوالا بالنسبه لاباك كتجي على هذا الشكل ديال فان كليف صحيحه اي داير الثمن ديالها 1700 درهم 1700 درهم ابوبخي 170 اورو. فوالا اي بوغ لا غورميت هذه كتجي اللي فيها لا شين ديال الغاتكو، شين غليظه وفيها موتيف ديال فان كليف. كاين سوا بغيتو هادي سوا بغيتو هادي اللي كيجيو فيها 5 فان كليف دايره 4800 درهم. هادي فيها 5 فان كليف دايره 4800 درهم. سوا بغيتو هادي كتكون فيها اون شين غاتكو مي فيها ان سول موتيف الوسط ديال فان كليف داير الثمن ديالها 8200 درهم 8200. 8200 درهم كتجي دقيقه وصحيحه. كاينه حتى هذه ديال لابوش كتجي حتى هي غزاله. جو بونس حتى انا بشي 5200. كاينه حتى هذه ديال لابوش البنات كتجي غزاله دايره 5200 5200 درهم. كاينه حتى لاباك ديالها الا بغيتوها لاشين اللي فيها ديال رادكو وفيها لو موتيف الوسط. S'il vous plaît pour commander c'est sur WhatsApp. Oui là donc soit vous passez sur WhatsApp soit sur privé Messenger اللي بغيتو. Déjà les numéros راه épinglés عندكم غير vous cliquez sur le numéro تديكم directement الواتساب. دونك لا غورميت ديال لابوش كتجي على هذا الشكل رائعه. بيان سور الا عجبتكم يسوفي انكم تسكرينيوها دوزو عندي سور بريفي بور بلوس دانفورماسيون. بيان سور نعطيكم طول لي ديمونسيون ديالها كاملين اي بور لا باك ديالها حتى هي راه موجوده. دونك راه دايره 5200. اي جو باس لهاد لا غورميت صراحه سي اون غورميت كود كور. موديل ديالها اونيك نوريها لكم حتى هي. فوالا البنات هذه صراحه الموديل ديالها اونيك غزاله. دونك كتجي فيها كوتي بيان سور غادكو اي الكوتي الاخر خريشيشات بحال هكذا. دونك هاد لو كوتي فيه قشيوشات هكا دي موتيف نازلين اي هاد لو كوتي فيه اون شين غادكو غزاله صراحه كتجي وصحيحه. يعني لي موتيف اللي فيها قاصحين. هنايا هاد لي زانو اللي فيها صحاح
اي بيان سور هاد لاشين اللي فيها هنايا ديال غادكو حتى هي صحيحه، يعني سي موديل اونيك ما مطليش اي تري سوليد بور تو لي جور، صراحه تيجي غزال. اي بور لو بري ديال هادي البنات دايره شي 4000 هادي. شوفي لي شحال كانت، واش 4200؟ انا نشوف لكم لو بري ديالها بالضبط. 4000 درهم نيشان. 4000 دونك هذا البنات راه دايره 4000 درهم نيشان، 4000 درهم اللي دايره. ها نتوما باش نسرحها لكم تشوفوها مزيان. في هاد لو كوتي غادكو اي هاد لو كوتي قشيوشات. انا بعدا كنحماق عليك خصوصا وعلى الموديلات ديالكم. الله يبارك فيك لاله وفاء، لا يخطيك، شكرا ليك بزاف. حتى انا كنحماق عليكم، ميرسي بوكو لا يخطيكم صراحه. هاد لي كومونتير ديالكم صافي بليزير كيخليونا فريمون نزيدو لقدام، وشكرا لكم بزاف لا يخطيكم. نكملوا ان شاء الله مع لي غورمات. كاين ثاني هاد لو موديل ديال فريد، لاشين ديالتو غزاله اي لو موتيف اللي فيه ديال فريد بيان سيرتي. بيان سور نيزيتي با انكم تبارطاجيو لو لايف باش كلشي يقدر يدخل ويتفرج معنا. وما ننساش اني نذكركم مره اخرى اي واحد تقدى عندنا في هذا الشهر في الشهر اللي فات راه كيدخل في لا طومبولا اوتوماتيكمون. دونك ما تنساوش لا طومبولا راه غادي تكون فيها اون شين ديال الذهب غورمات ديال الذهب اي اون مونطر كوبي اوريجينال ديال كارتيer. دونك البنات ما تنساوش تشاركوا في لا طومبولا. اي واحد تقدى عندنا اي ارتيكل يعني صوف هاد لو موا صوف لو موا باسي راه كيدخل اوتوماتيكمون في لا طومبولا. وكل ما تقديتي اكثر كل ما كيضاعفوا الحظوظ ديالك باش انك تشارك. وبيان سور نتمناو لكم كاملين التوفيق. حنا اون ايساي لو ماكسيموم اننا نبقاو نديروا لكم دي طومبولا. بيان سور تنشكركم على الثقه ديالكم، وهذا صراحه سي واحد لو جيست صغير في حقكم تبقاو دائما ديروا دي طومبولا باش اللي ما فاش هاد المره يفوز المره الجايه. دونك كنبقاو بحال هكذا شاك فوا باش كلكم تقدروا ان شاء الله تفوزوا معنا. وميرسي بوكو ليكم اللي يخطيكم مرحبا. دونك اي واحد تقدى في هاد لو موا اللي فات راه تيدخل اوتوماتيكمون في لا طومبولا. الفان كليف غورمات بحال اللي في يديك في لو فير كاينه. لالا علاء جو بونس دويتي على هادي. دونك هادي نورمالمون كلها ذهب. هادي فيها مرايه يعني كلها ذهب. هادي خدنا فان كليف كامله ذهب. الا بغيتي هذيك اللي فيها اللوينات هكذا في الخضر ماشي مشكل نصوبها لك سور كوموند. انا اللي عندي دابا ديسپونيبل فيها دي كولور مخالفين، فيها لو روج لو بلون لو فيغ اي لو نوار مخلطين. مي سي تو فو هادوك لي 4 فان كليف يكونوا في اون سول كولور راه سي بوسيبل نصوبهم لك سور كوموند ان شاء الله. الوغ بور لا غورمات تجي غزاله البنات، لاشين ديالتها صحيحه بور طو لي جور اي ميم داك لو فريد راه صحيح. دايره 3500 3500 درهم 70000 ريال. اي عندي هادو تروازيام موديل ديال الفيليل تا هو غزال وصحيح. لاشين ديالتو صحيحه ديال الغادكو اي لو بوندونتيف ديال الفيليل تا هو صحيح. دونك بور لو بري دايره 5600 درهم 5600 درهم 112000 ريال. واش كاينه هنا بدايه صاحبتي انت القدوه ونتبعك الصراحه هادشي غزال يا اختي. الله يبارك فيك لاله مريم الله يخطيك، شكرا ليك بزاف مرحبا. الوغ فوالا بور لا غورميت كتجي على هاد الشكل. اي بالنسبه للثمن ديال هادي دايره 5600 درهم البنات 112000 ريال كتجي تقيقله وصحيحه. دونك فوالا. اي دابا جو باس لي براسلي. دونك ديجا كيف قلت لكم كاين هاد لو كارتي اللي يدير 5500 درهم. كاين هاد لو موديل تا هو اللي جا جديد كيجي غزال اللي يدير الثمن ديالو 6100 درهم. اي كاينين دوطخ موديل بحال هذا. الوغ بحال هذا اللي يدير الثمن ديالو 3800 درهم 3800 كيجي رقيق وكاري وصحيح يعني واخا رقيق صحيح. فوالا. اي كاين بيان سور هاد لو موديل البنات تا هو غزال. نحاول نلبس لكم كلشي باش تشوفوهم. هذا حتى هو داير 5500 درهم. لو ديرني موديل اللي خدمنا في كلو كارتيer. دونك هذا سي ميكس entre لو كلو اي لو كارتيer. لا باك كو تو بورت s'il te plaît لالا ليلى. بالنسبه لا باك كو جو بورت كاينه هذه ديال كارتيer اللي دايره 2500 الغليظه 2500 درهم. اي بيان سور كاينه هذه ديال فان كليف مرايه كلها ذهب. هذه كامله بالذهب ما فيهاش كاع دوك لي كولور. دونك كامله ذهب داير الثمن ديالها 1700 درهم 34000 ريال. لا غورميت ديالتها كيجيو فيها دي فان كليف 5 لي فان كليف 4800 درهم 4800. دونك فوالا تقريبا هادوما لي بغاسلي كنت باغا نوريكم. سينو
عندي لي باغ. دونك لي باغ عندي هاد لي دو موديل غزالين خرجوا طوندونس ديرنييرمون زوينين، فيهم هادي لي سامبل اي فيهم هادي لي سيرتي. وباش زوينين تقدروا لا خديتو لي دو كتدخلوهم في بعضياتهم اي كيوليو بحال لابسين اون سول باغ، وكتجي فريمون عاطيه العين هكا في اليد، كل وحده بوحديتها. هادي دايره هادي شحال؟ شكون 1800 شكون هذه 1800 هادي البنات دايره 1800 1800 درهم. اي هادي لي سيرتيفا الحجيرات دايره 2000 درهم 2000 درهم. اي الا لبستو لي دو كيجيو على هاد الشكل غزالين. عندي حتى هاد لو دوز هذا شحال دايرين حتى هو 58 هذا مريم. نعم. اي بالنسبه للبنات اللي كيبغوا كارتي مع لو كلو ميكس مع بعضياتهم، كاين هاد لو موديل هذا بغاسلي كاري. واش كديروه في البيض؟ يتخدم هذا في البيض ياك؟ نفسه شوف ما عرفتش تخدموا نور بلون ولا ماشي مشكل. دوزي عندي سور بريفي كوم سا نتاكد ليك واش ممكن يتخدم اون نور بلون ولا لا. صيفطي لي ميساج وصيفطي لي لو موديل كوم سا ندخل نسولك اسكو سي بوسيبل يتخدم لي اون نور بلون ولا لا. الوغ بور لا باك كارتي اللي مخلطه مع لو كلو تجي على هذا الشكل غزاله. دونك هذه سي موديل 2 en 1 يعني كتخدموا كتلبسوا كارتي معاه لو كلو دقه واحده. لو بري 3000 نو ماشي 58 هذا 58. بالنسبه لهذا البنات داير الثمن ديالو 3300 درهم 3300 درهم. فوالا 66000 ريال. دونك كتجي مخلطه فيها لو كلو مع الكارتي. اي كاينه وحده اخرى هي هادي مخلطين مي بهاد الطريقه هادي تيجيو كروازي مع بعضياتهم. اي هادي حتى هي ما كاينش حتى ما هادي. دونك فوالا البنات كاينه هادي حتى هي فيها لو كارتي مع لو كلو في الجناب. سلام شيماء ممكن باكلو؟ لا روان بالنسبه لا باكلو كتبدا من 1200 درهم 1200. غير هو ما موجداش ليكم قبالتي دوزو عندي سوق قيمه نوريه ليكم. دونك هذا البنات دايره 2200 درهم 44000 ريال. هذه 2200 كتجي على هذا الشكل. اي بيان سور عندي لكم لي مارياج ديال كارتيي. لي مارياج اللي تبارك الله راكم خديتوهم وعجبوكم بزاف وراه ما بقاوش بزاف في لو ستوك. دونك فوالا عندي هذا لو موديل ديال 1800 درهم 180 اورو 1800 درهم 36000 ريال. كونسيبسيون ديامون غزال. خدمنا الكوبي ديالو يعني بحالو مي سيت فواسي خدمناه خفيف. دونك كاين هذا ديال 1500 1500 درهم 30000 ريال ابوبخي 150 اورو. فوالا. اي بالنسبه لي باك دو مارياج كذلك خدمنا لكم لو موديل فان كليف. بالنسبه اللي كيبغيو هكا مارياج مي يكون عندهم انصومبل ديالو راه خدمنا الفان كليف. فوالا خدمنا لكم الفان كليف تيجي على هذا الشكل. تيجي غليظ كيف كتشوفوا. تقدروا تلبسوا كل واحد بوحديتو كيف تقدروا تلبسوهم بجوج. دونك راه فيه هذا اي فيه هذا. الثمن ديالو البنات داير 3500 3500 درهم 3500 درهم 70000 ريال لي دو. اي بيان سور عندي حتى هاد لو موديل. عندي لكم البنات حتى هاد لو موديل بالنسبه لي كيبغيو هكا دي باك د مارياج 3 دي تيجيو شارجي في اليد باينين اي ا بوتي بري. دونك الثمن ديال هذا البنات 1800 درهم 36000 ريال فاش كيبقى يعني كيجي باين في اليد وصحيح. السلسله اللي في عنقك اختي ديال الفيس. الوغ بالنسبه للسلسله ديال الفيس هي هادي. دونك كيجيو فيها هكا كامله دي فيس اون شين افيك ان بوندونتيف داير الثمن ديالها 2400 درهم 2400. اي كاينه هادي فيها لو كلو دايره 2500 2500 درهم. فوالا تيجيو غزالين صراحه في البيسه وزوينين بوغ طو لي جور. بيان سور راهم صحاح يعني تقدروا تلبسوهم هكا بوغ طو لي جور راه صحاح وديال دائما. Salam, s'il vous plaît, je voulais savoir si vous vendez des Louis d'or, s'il vous plaît. لالا دنيا بالنسبه لي موديل لويز كنخدموهم بوحديتهم. بلوتو ماشي بوحديتهم كنخدموهم غرافي مع اون شين. يعني ما عندناش داك لو بوندونتيف ديال لويز بوحديتهم. عندنا مع لا شين اون شين تيكون فيها لويز راه موجوده. دونك دوزي عندي ان شاء الله سور بريفي كوم سا نوريها لك دو بري. دونك فوالا جو بونس هادشي اللي كنت باغا ندوز لكم اليوم. بيان سور لي كوردون اي واحد عجبو شي حاجه يسفي انكم تسكرينيوها يتدوزوا عندنا سور بريفي. دونك هادو درنا ليهم 1000 درهم 1000 درهم فاش كيبقاو.
اختي شيماء عافاك عاودي وريني كارتي ندير سكرين. لاله ريهام بالنسبه للكارتي ما عرفتش واش لاشين بوندونتيف. المهم انا نخلي لك لاشين بوندونتيف لا بغيتي ديري سكرين. سينو عندي لو براسلي فوالا اي عندي لا باغ. فوالا دونك جو بونس هادو هما اللي بغيتي ديال كارتي باش الا بغيتي ديري سكرين. اي فوالا صراحه تيجي غزال هكا انصامبل كيف كتشوفوا لا باغ كارتي لو براسلي كارتي اي لا شين بوندونتيف. بيان سور كاينين حتى لي بوك ديالهم راه تيجيو رائعين في اللبسه يعني بوغ تو لي جور. حتى هاد لو موديل ديال فان كليف حتى هو كيجي غزال في اللبسه. فوالا حتى هما راه فيهم غورميت اون باغ فيهم لي بوكل اي لا شين بوندونتيف بلوتو لا شين اللي كتكون فيها دي فان كليف كامله يعني كتجي كلها دايره. فوالا دونك حتى هو راه موجود لونسومبل ديالو كامل. دونك فوالا البنات جو بونس هذا هما لي زارتيكل اللي كنت باغا نوريكم اليوم. سينون كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم. ما تنساوش انكم اي واحد عجبته شي حاجه يدير لها سكرين يدوز عندنا سور بريفي. بيان سور باش كنجي نشرح لكم لي ديتاي ديال كل ارتيكل كنعطيكم طول العرض لي ديمونسيون كاملين حيت بيان سور لي لايف دي فوا تيبينوا لكم داكشي كبير ولا دي فوا ما تيبينوش لكم داكشي اون ديتاي. مي انا تنحاول غير نقرب لكم الصوره في اللايف كدوزوا عندي سور بريفي تنعطيكم داكشي اكزاكت يعني طول العرض داكشي كامل ان شاء الله. لو بري ديال لاشين كارتي دايره 2400 درهم. دونك فوالا البنات جيسبيغ ان لو لايف يكون عجبكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيو وتشاركوا في لا طومبولا. بيان سور راه غادي يكون لو تيراج في الاخر ديال الشهر. دونك اي واحد كيف قلت لكم تقدى هاد لو موا اي لو موا ديرنيي راه غادي يدخل اوتوماتيكمون في لا طومبولا اللي غادي يكونوا فيها جوج الفائزين، واحد بلونسومبل ديال لي بابيون ديال الذهب اي واحد بلا مونطر كارتي. دونك جيسبيغ انكم كاملين تربحوا. مرحبا بكم. نيزيتي با انكم تبارطاجيو لو لايف. نتلاقاو ان شاء الله في لايف جداد.